الو. الو. شو؟ مين معي؟ سامر، شو عم تعملوا؟ مين؟ شو عم تعملوا هيك؟ مين معي؟ لك انا ولو انا ما عرفتيني؟ لا. هلا لا، انا هلا صار الان بدي 50 دولار منكم، بطلتوا تعرفوني؟ مين معي؟ معكم مشال ولو؟ مين؟ مشال، مشال. وليد، بلكي لك ما بعرف. قول. الو. يا وليد، كيفك؟ اهلا. شو معلم؟ اشتقنا نسمع الصوت الحلو. كيفك انت؟ والله ماشي الحال، محسوبك انا. كيف انت؟ ايه؟ كيف ايامك؟ الحمد لله. شو عم تشتغل هالايام؟ والله بالمحل. والله قصتك بالمحل يعني. ايه. ايه الحمد لله، الحمد لله. والله حبيت الله اسمع يخليك. صوتك، لي زمان ما اسمع الصوت الحلو، حبيت اسمع صوتك. اهلا، الله يخليك. شو بتخبرني؟ ابدا والله هي ما في شيء. كيفك انت؟ والله ماشي الحال. في اخي بدي احكي. الو. الو. الو، مين معي؟ يا عمي بحبها وبدي اياها، ليه واقفين بطريقي انت؟ ليه واقفين ضدي؟ مين اللي بتحبها وبدك اياها؟ بحبها وبدي اياها، ليه واقفين كلكم واقفين ضدي؟ ما بعرف ليش. بحبك الحال. لا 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 الحكي. الو. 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 قل له، قل له. الو. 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 سامعني؟ سامعني؟ ايه هلا سامعك. الو. ايه سامعك. كيفك معلم؟ اهلا اهلا. حتعطوني اياها ولا لا؟ مين عم يحكي؟ بس قل لي مين عم يحكي، بعطيك اللي بدك اياه، تكرم. احكي معه، احكي معه، خلي اخي لا يا اخي، انت احكي معه. انت صح. انت بدك البنت تتزوج، احكي معه. انت صعب عليه واحكي معه. بربك قل له بدك تزوجني ولا لا؟ لا خلص، انت صعب عليه واحكي معه، ولا عم تدفشوا علي. هذا بده يصير عمك لعمتك هيك. لا خلص، انا بروح بطلب لك اياها، بس انت هو بده يصير عمك. طب ما اطلب لي اياها منه انت. لك احكي معه قبل، لك ما هو على عرفه عن على حالك. التليفون واحكي معه، قول له. لك يا اخي عرفه عن حالك وبعدين انا بفوت بالموضوع. طيب ماشي يا اخي. الو. ايه. كيفك يا عم؟ كيفك انت؟ والله نشكر الله. يا اخي بدنا نحن نطلب القرب، بدنا نفوت من الباب، ما بدنا نفوت من الشباك. ايه اهلا وسهلا، تفضل. والله على عيني. طيب ماشي، اي متى انتم فاضيين؟ هات اللي بدك. ها احكي لك، احكي مع البابا لكن. الله يرضى عليك، بس اعطينا وقت محدد حتى نجي نشرب فنجان قهوة ونحكي يعني. انت مين طالب؟ مين بتعرف الاسم؟ مين طالب انت؟ طالب جامعه. انت طالب جامعه؟ لك قاعد يطلب بكس امك يا ابن. كس اختك. ضحك لك ضحكه صغيرة وخدها بوال ثاني. ضحكه صغيرة. يا اخي الله، والله ضحكتني يعني. انه لطا لطا. شو عامل هلا انت؟ شو عامل؟ انا اعطيك امك هلا يا ابن الشرموطه. بدي اطلع انا اطلب ايدها لامك. لك ايري بيقطع لامك. لك ايري بعشعوشو. لسه العشة بأيري عرس. بدي اطلب ايري ايري بالشتيرك. بدي اطلب عطقوطو، عطقوطو بدي اطلبه. لك يا بوش. حشيشين ولا ليه بالشرموطه انتم حشيشين؟ منا محششين، بس انه اذا عندك شيء نظيف ما بنقول لا. ليك هلا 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 حشوف الرقم. خلي يتصل عليك. لا دخيلك، مو وصلنا لهون، دخيلك. لا لا please. دخيل مجال $5 روح تخبي. طب ليك مزبوط، اعطينا 5 دقايق مجال لنتخبى، في مجال؟ حيروح حيروح. اري اري جحش تخبى بكس. جبتوا للرقم ولا كتيرك؟ ها؟ انت وينك بالخليج يا ابن الشرموطه؟ لك بالسعودية يا اير، بالسعودية. الحريري لهون يا اخونا نيجي. الحريري بعتني لهون يا اير. سب الحريري لورجيك شو بده يعمل فيك. شو؟ مين اللي بعتك لهون؟ حريري. اللي خرطك، امك بعتتني لهون، الحريري. يا ابن الشرموطه شو علقك على ايري عندك الصبح؟ الحريري يا مخ، انت مع الحريري معك؟ تاك عرس. كسرتك وحدك يا ابن الشرموطه. لا والله بنزل من السعودية بنيكك من طيزك هلا. والله من طيزك بنيكك. يرحم لي خلفك يا كلب. اه الحريري يا عرس. انت شو لك علاقة يا حمار؟ مع مين انا؟ مع الحريري يا بدنا نعرف موافق، لانه بدنا شفنا نعرف. صورتك بالمظاهرة هذيك المرات، اليوم جايين اختك كل وقت كان بالمظاهرة حدك. اي رفيق وبتنبيعوا وبتنشروا انتوا جماعة، بتنبيعوا وبتنشروا يا منيك. بتسبختك عارف. ما تزع طرابلس ولا منيوك لنيك الاخت اختك. الو. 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 مرحبا. كيفك حبيبي؟ اهلا. شو عم تعمل هيك؟ نعم. شو عجبك شو صاير بمصر؟ مين عم تحكي معي؟ والله العظيم والله. ها؟ والله بزعل، بزعل كل ما أدوي على التلفزيون بزعل. ايه. هيك شو عمل انت اليوم؟ ها؟ شو عمل اليوم؟ مين عم تحكي؟ جافر، جافر اي معك. نمرة عم تحكي؟ جافر معك، شو عمل اليوم؟ مين مين؟ سامر، سامر. غلط غلط. لك منه غلط حبيبي ما هذا. بتعرف مين قبل دغري غلط. ما عرفت مين هلا وبدك تقول غلط، صار لي 10 سنين مني سامع صوتك، هلا بتقول لي غلط. لك طيب انت بأي نمرة؟ قال له النمرة اللي طلبتها، قال له. الو. الو. ايه مرحبا. كيفك؟ ماشي الحال. احكي معه. يا اخي هالاخبار اللي عم تصير بمصر شو نهايتها اولاك؟ نعم. هالاخبار اللي عم تصير بمصر شو نهايتها؟ حينزل حسين مبارك ولا حيضلوا رئيس؟ شو بعرف مين تعرف انت يعني جارب نمرة غلط، مين معي؟ هلا عم نحكي بموضوع عام نحن، دغري نمرة غلط وقد عم نناقش. شو بتعرف عن شو موضوع انت؟ بعرفنا؟ شو بعرفني انا شو؟ لا بس والله شي بيزعل والله. والله امبارح شفت لك صورته، جيب الجيش درس على دعس على زلمة، الدم نفر منه نفر. وحياة القرآن بتأسف لهالوضع العربي اللي نحن وصلنا له، سكوت سكوت سكوت، ما حدا عم يحكي. شو بدنا نعمل؟ انت وانا لازم نحكي، فينا نعمل كتير، فينا نعمل كتير. ديننا ما هيك، تعال تل ابيب. ديننا رحمة، ديننا أخوة، ديننا نحس ببعضنا البعض. طيب ليك. الو. الو، يعطيك العافية. يا اهلا. المقدم عطله معك، حيدر موجود؟ حرب، حرب موجود؟ مين حرب؟ شو مين حرب؟ فيتروني. إيه، اهلا، مين عم يحكي؟ المقدم عرب معك. مقدم عرب؟ اي. محمد. الو. الو. حرب ألو. موجود ولا مش موجود؟ لا مش موجود. وينه؟ طب مين بيريدوا؟ طيب محل ابو احمد بيطلع عليكم مش هيك؟ الو. الو. نعم. يعطيك العافية. اهلا حبيبي القلب. كيفك؟ اهلين. في محل، انتم محل ابو احمد مقابلكم ما هيك؟ ايوه. طيب محل ابو احمد فاتح ولا غامق؟ مسود. محل ابو احمد فاتح ولا غامق؟ مسود مسود. مسود. ايوبي. كيفك؟ مين ما لخرطك.